إن الحمد للرحمن الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وصلوات الله وسلامه على من بعث نبيا لكافة الخلق من الإنس والجان، وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل العلم لا ينتفع به كمثل كنز لا ينفق منه في سبيل الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أيها المستمعون، إنني سعيد جدا اليوم حيث وفقني ربي لأن أقوم أمام أصحاب الفخامة والسماحة أولي الفضل والكمال، وإنها لفرصة سعيدة ولحظات مباركة أتشرف فيها بزيارة هذه الوجوه النيرة، وأسعد بأن أقدم لكم مقالتي حول موضوع دور العلماء في إصلاح المجتمع. أحبتي في الله، علماء الإسلام هم رواد الأمة في كل عصر ومصر، ينوبون عن الأنبياء في إبلاغ الرسالة الإلهية، هم مصابيح الهدى وزينة المجتمع البشري، يعرفون حقوق الله وحقوق العباد، ويتمثلون بمحاسن الإسلام ويطبقون شرائعه، فيختار الله تعالى أفرادا من كل قوم ليفقههم في الدين ويريد بهم خيرا. نهض العلماء المسلمون في كل زمان بترشيد الأمة في إصلاح الانحرافات الاجتماعية والسياسية، ونفث نفحات الإيمان والجهاد في قلوب الناس وتليين القلوب القاسية. فهؤلاء العلماء المسلمون المجاهدون الأصفياء صنعوا التاريخ وغيروا تيار المجتمع، ووجهوا الملوك وأناروا النفوس الضالة، وأصلحوا السياسيين بكتابهم الرباني ومواعظهم البليغة الساحرة ونصائحهم الغالية. ولم يسكتوا عن نطق الحق ولم يداهنوا مع المتجبرين القاهرين ولم يداهنوا مع المتجبرين القاهرين. أيها المستمعون، الأيام التي تمر بنا عصر العولمة والغزو الإعلامي والفكري، الأشرار من الناس يبثون الخبائث والفتن بكل الوسائل الحديثة، ويصلون بدعواتهم إلى بيوت البشر في المدر والوبر على السواء، حتى أن الصالحون لم يستطيعوا الاجتناب عنها. فإخوتنا العلماء، هل فكروا في هذا الموضوع الخطير أم هم يكتفون بتعليم من الكتب المنهجية في المدارس الدينية، ويحرسون أعمالهم في المساجد والمدارس دون التفات إلى أوضاع الأمة؟ فذكروا بدورهم في توجيه الأمة والحكومة، فإن الذكرى تنفع المؤمنين. دورهم عظيم جدا يتبين من مراجع تاريخ حياة أهل العلم، مثل شيخ الإسلام ابن تيمية، والشيخ قاسم النانوتوي، والشيخ إسماعيل شهيد، والشيخ حسن البناء، والشيخ إلياس كاندهلوي، والشيخ أبو الحسن علي الندوي رحمهم الله تعالى. صلاح الأمة يتوقف على صلاح أهل العلم، وفئة العلماء هم من ولاة الأمور الذين أمر الله تعالى بطاعتهم. فأهل العلماء أن يبادروا إلى إعادة دورهم في رد الفساد ورد البدعات وقمع الفساد الحاضر، متمسكون بزمام القيادة الرشيدة كما هو شأن العلماء القرون الأولى المشهود به الخير. أيها الأعزاء، سيروا في الأرض وانظروا إلى آثار العلماء ومآثرهم ومفاخرهم. آثارهم وطريقتهم مأثورة، وذكرهم مرفوع، وسعيهم مشكور. إن ذكروا في المجالس ترحم الناس عليهم، وإن ذكرت الأعمال الصالحة والأخلاق الفاضلة والأعمال العالية القديمة فهم نماذج حية وقدوة صالحة للناس. وأعلام يهتدى بهم، وأئمة يقتدى بهم، وأنوار تتجلى
وأنوار تتجلى بهم غياهب الظلمة. هؤلاء العلماء هم شهداء الله في الأرض الذين شهدوا بالحق، كما قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وأولئك هم الذين يشهدون أن رسله صادقون مصدقون، وأنهم بلغوا الرسالة وأدوا الأمانة ونصحوا الأمة وجاهدوا في الله حق جهاده. وأولئك هم يقودون الأمة لما فيه خير وصلاح. وأولئك هم يقودون الأمة لما فيه خير وصلاح، فهم القادة حقا وهم السادة البررة. وفي الختام أسأل الله تعالى التوفيق لما فيه خير وسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.